نصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أما بعد يا أيها الجمع الوقور القرآن هو كلام الله منزل غير مخلوق الذي أنزله على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم باللفظ والمعنى القرآن الكريم كتاب الإسلام الخالد ومعجزته الكبرى وهداية للناس أجمعين. يا أيها المستمعون والمستمعات القرآن مكتوب في المصاحف محفوظ في الصدور مقروء بالألسنة مسموع بالآذان وفي كل حرف منه 10 حسنات فهو حبل الله المتين وهو الذكر الحكيم وهو الصراط المستقيم. إخواني الفاضل الله يبارك فيكم هنيئا لكم حفاظ الكتاب الله الكريم فأنتم أهل الله وخاصة أنتم أحق الناس بالجلال والإكرام أنتم خير الناس لأنه فعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أخرجه البخاري. أقول لكم أبشروا يا أهل القرآن أبشروا يا حفاظ القرآن أيها الآباء الكرام فالأبناء أمانة في أعناقكم فإياكم أن يكون أولادكم أعداء لكم. قد قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم أنا أدعو ربي وربكم. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا اللهم اجعله شفيعا لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.